توجيهي أو جامعة وكنت بتستخدم الإيربودز كثير، هاي الطريقة لحتى تحافظ على سمعك من أي ضرر. لمستخدمي الآيفون تختار سيتنج، بعدها ساوندز اند هابتكس، بعدها بتختار هيدفون سيفتي، بتفعل ريديوس لاود اوديو، بتقلل شدة الصوت ل 80 ديسيبل، وهي شدة الصوت المتعارف عليها طبيا اللي ما بتسبب أي ضرر للسمع أو للأذن. أما للأندرويد بتختار ساوندز اند فايبريشن، بعدها فوليوم، بعدها من الثلاث نقاط هاي اللي فوق بتختار ميديا فوليوم ليميت، بعدها بتعمل اون، بتختار 80 ديسيبل.